السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ هنتكلم ان شاء الله النهارده في سيكشن نمبر 6. هنبدأ نشرح مع بعض في توبيك جديد عن الانسبل فور تاسك اوتوميشن. اتكلمنا في تقدر تكتب تاسك ازاي invoke الموديول using command line و using البلاي بوكس. في السيشن دي هنتكلم على الامبلمنتنج مالتي تاسك ان بلاي بوك. يعني مينز ان انت بتديفاين اكتر من تاسك او اكتر من بلايز على او في انتو سنجل one او انتو سنجل بلاي بوك. طبعا هنتكلم اول حاجه طبعا عن تاني حاجه عن السينتاكس فيريفيكيشن، how to verify your syntax and how to make a track for Ansible playbook و how to step by step execution. ونتكلم على في الاخر خالص how to design كده او implement playbook for Apache installation. الجزئيه الخاصه بالمالتي تاسك البلاي بوك هي سهله جدا. يعني انت بتحدد اكتر من تاسك عندك ومحتاج الانسب اللي هو ينفذ لك كل التاسك اللي انت عايزها دي. ده مثلا اول على سبيل المثال السينتاكس مثلا داش نيم تقول له فيرست نيم وتحدد له الموديول بتاعك سيرفيس، تحدد له ايه البارامترز and so on. second task تحدد الموديول والبارامترز and so on. طيب تعالوا كده مع بعض ن create a simple a multitask playbook. عشان نشيل بس الحاجات القديمة rmrf دوت يمل. طب تعالى كده نقعد create simple multitask متشالش ديم rm. شيل بس دوت من كاريت واحد تاني داش rf multi دوت yaml ls. مفيش multi خالص. طب vim multi دوت yaml. اوكي، هنقول له اول حاجه triple dashes، نقول له dash hosts ونقول له الهوست بتاعنا اللي هي الdiv host div. اوكي، نقول له become true و become underscore user root. become used for elevate ال privilege. يعني انت هتexecute البلاي بوك ده using user عادي، بس اليوزر عادي already موجود في السيدول فايل زي ما احنا بدأنا مع بعض في اول سيكشن. نحدد مع بعض التاسك بتاعتنا. نقول له هنا مثلا dash name ونقول له مثلا install vsftp ونقول له الموديول بتاعنا اللي هو اسمه yum. نوري yum ونحدد بقى البارامترز. لازم يعني dash name yum دي already ده الموديول. تمام، نفرق يبقى في سبيسز بين الموديول وبين البارامترز. لان احنا لو جينا كتبنا كده yum وحددنا البارامترز بتاعته تحت، مثلا قلنا له النيم equals مثلا vsftp دي هيضرب. تمام، عشان تقدر تديفاين البارامتر بتاعك حد لازم already في سبيس عندك او تحت، مش تحتيها بالظبط. تقول له name vsftp دي وتقول له الستيت اللي هي latest. اوكي، ده كده اول تاسك. اول تاسك طبعا احنا نقدر نعمل ايه installation لل vsftp دي. نقول له عايزين تاني تاسك مثلا عايزين ان احنا نعمل لها enable. نقول له dash name، نقول له مثلا enable vsftp دي وساعتها هنستخدم الموديول اللي هو اسمه service ونحدد البارامترز. نقول له name vsftp دي والstates نخليها already started و enabled yes. اوكي، ده كده already multi task. طب عايزين نعمل تشيك على السينتاكس. نقول له ansible dash playbook dash syntax dash
جاك ونقول له المالتي دوت سي ام ال. نشوف كده مع بعض في اي syntax error او حاجه. اوكي مفيش اي syntax error. طب عشان نكسكيوت بقى البلاي بوك نقول له ansible dash playbook multi دوت سي ام ال داش كي. مفيش مشكله نكتب داش كي، ملهاش اي لازمه خالص، شيلها يعني. نعمل الباسورد نشوف هيعمل ايه بالظبط. هو بيعمل اهو اوريدي. يمكن اهو في مشكله host 1 unreachable. ليه بقى مش reachable؟ ليه هو reachable اهو. bing ansible dot server dot com دي بينج عادي. ايه المشكله بقى؟ طب ثواني كده معلش خليكم معايا. اوكي واحنا بنكسكيوت البلاي بوك تاني. اوكي install fields مشكلة. ماشي يعني نشيك تاني عليه برضو مفيش اي مشكلة خالص. يعني هنرن البلاي بوك تاني مفيش اي مشكلة. في syntax error اوريدي يوصل لهوست 2 بس هوست 1 فيه مشكلة مش قادر يوصل له. هنتراي تاني يعني، بس هو عشان بس هنا في اللاب environment فممكن يكون resources مش مشكلة او في مشكلة في resources عندي او حاجة. فهنرن البلاي بوك تاني على هوست 1. هو كنتوركينج مفيش اي مشكلة خالص يعني. هوست 1 already connected والتو سيرفرز already بيقدروا يكونكتوا على بعض. اوكي هو هنا already عمل installation لل VSFTP دي وهنا بيعمل enable ليها. اوكي 3 change it to وفيلد 0. طب تعالوا كده مع بعض نروح على هوست 2 ونشوف ال VSFTP already installed ولا لا. طب ماشي. اوكي كلير. ماشي كلير rpm dash qa grep minus I vsftp d. اوكي already installed. طب عشان نتشيك على service already running and enabled ولا system ctl state vsftp d. اوكي enabled and running. طب في مشكلة بقى في host 1. تعالى كده نقعد نشوف على الهوست فايل خاص بالانسبل. طب في مشكلة اهوت محددين له host 1 و host 2. ايه المشكلة مش قادر يروح له ليه؟ host 1 dot server dot com ماشي bing host 1 dot server dot com. مش هي مش مشكلة خالص بينج عادي. ماشي نجرب نرن البلاي بوك تاني. ماشي يلا. ماشي يلا. في مشكلة unreachable. ليه unreachable؟ ماشي نجرب نقيس اتش. تعال نخرج من الحوار ده. sh محمد at host1.server.com. هو انا بيحاول sh قدر يدخل عادي. ايه المشكلة؟ ماشي تمام. لوج او exit. امال ليه البلاي بوك بقى بيستهبل؟ vim slash multi dash yaml. مفيش مشكلة خالص يعني already محددين الديف جروب. وكده محتاج يتعملوا ريستارت او حاجة يعني ولا ايه مش فاهم. طيب نجرب تاني يلا. مفيش اي مشكلة. playbook multi dash yaml. اوكي هو كده قدر يدخل على host 1 وانا عايز عملت ريستارتنج. ماشي هو هنا already بيعمل installation VSFTP already host 2 already installed. قال اوكي بيحاول يدخل على host 1. اوكي
اوكي، هو هنا بيحاول، نشوف بس هيوصل لايه بالظبط. جست هنبوظ الفيديو بس عشان ما يطولش وهنرجع تاني. احنا بس عملت ريستورت للهوست 1 اوريدي. هو هنا عمل اوريدي عمل انستليشن للدي اس اف تي بي، وعمل انيبل وستورت للسيرفيس، وقال حتى تشينج 0 تشينج 1 تشينج 0 طبعا على هوست 2، لان اوريدي قبل ما بيكسكيوت البلاي بوك بيتشيك على السيرفيس او التاسك اوريدي فاليد ولا لا. لو التاسك مش valid بي executed. فهنا لقى ان ال already في SFTP installed ولقى service already enabled. طب تعالى نتكلم مع بعض check systemctl states SFTPD started and enabled. طيب تانية بقى حاجة هنتكلم فيها ان شاء الله. اتكلمنا طبعا اذا انت تقدر تكريت مالتي تاسك. طب عشان احنا نفيريفاي للسينتكس، تعالى كده مع بعض نجرب how to verify your syntax. specify option. طب في option help option هو dash c. الداش c option دوت بيريبورت ايه هي الريزلت اللي هتحصل لو انت عملت execute للبلاي بوك، بس already ما بيتاكش any effect تمام على كل المانج هوست. طيب تعالى كده مع بعض نجرب الداش c option. نقول له ansible dash playbook dash c capital، ونحدد له اسم البلاي بوك بتاعنا اللي هو multi.yml ايه مش فاهم، سوري معلش كاتبين مالتي غلط. multi.yml password. وهنا مش بس مش بيعمل execute unreachable، مش عارف ايه المشكلة معاه في host 1. ماشي مفيش اي مشكلة خالص. ماشي، هو هنا بيسيميوليت بس الدنيا، هو بس مش بيعمل اكسكيوشن لاي حاجه، هو بيوريك بس ايه اللي بيحصل لما انت تعمل انستول او تعمل اكسكيوت للبلاي بوك ده. طبعا هو ما عملش اي حاجه خالص، تشينج 0 ما عملش اي حاجه خالص. unreachable 1 مش عارف انا ايه المشكله معايا في هوست 1، يعني هو ممكن يكون تايم اوت او حاجه. ماشي. طب دي كانت الجزئيه الخاصه بداش سي. داش سي يبقى احنا قلنا داش سي الاوبشن ده داش سي تمام، بيسيميوليت الدنيا، بيوريك ده تمشي ازاي لما تيجي تعمل اكسكيوت للبلاي بوك، بس مش بيتيك اني افكت على كل المانج هوست. طب وانا طبعا السينتاكس سينتاكس تشيك قلنا داش داش سينتاكس. طب داش داش سينتاكس ده تشيك، ونحدد نقول له الاسم البلاي بوك بتاعنا. وستيب باي ستيب اكسكيوشن لو انت عايز عندك مالتي تاسك، او الاوبشن ده اوريدي يوزد فور مالتي تاسك. لو انت عايز اكسكيوت تاسك باي تاسك هتقول له داش داش ستيب، وتحدد له الايه البلاي بوك، او تحدد له الاسم البلاي بوك، هتقول له ansible dash play book. اوكي داش داش ستيب multi.yml passwords at ssword. اوكي قال لنا perform task gathering مش عارف ايه. اوكي يس. host 1 كالعادة المشكلة. perform task install vsftp وتقول له yes، هيبدأ ينستول and so on. يعني هو بيexecute tasks one by one، معتمد عليك ان انت تقول له yes او no. بيعمل enable ماشي. طب ايه بقى مشكلة host 2 sh محمد at host1.server.com. المفروض هيدخل عليه عادي خالص. انا مش عارف ايه المشكلة اللي بتحصل لما باجي execute any playbook ما بيدخلش على host 1. طيب كده دخلنا sh مفيش اي مشكلة. exit. وتعالوا نجرب مثلا نقول له ansible dot play book، حددنا نقول له multi dot email. شوف هيدخل. سوري ansible dash play book multi dot email.
ماشي. host 1 برضه في مشكلة. ماشي. طب عموما يعني مؤقتا بس هنشيل host 1 عشان بس ما يعطلناش في الشغل. هنشيله من الهوست فايل ansible/host ونشيل host 1 نخليه بس host 2 already available عندنا عشان ما يبقاش فيه اي تايم اوت او حاجة. ماشي اوكي. دي كانت بالنسبة للجزئية الخاصة بالمالتي تاسك. دلوقتي هنكريت يعني بلاي بوك مور ادفانسد، يعني هنحدد فيه ان احنا عايزين انستول او كونفيجر اباتشي سيرفر. هنتكلم مع بعض هو هنديفاين 6 تاسكس او اكتر من بلايز 6 بلايز في سنجل بلاي بوك. هنستور طبعا HTTP باكج وهنستار to enable HTTPD وهنenable HTTP to be communicated through firewall using firewall basic command or the firewall D module. وهنكريت simple web page وهنspecify a server name for a web page وجاست هنupdate الهوست فايل entry. كاتب entry غلط، entry صح for server name. طب ازاي بقى ننفذ الكلام ده كله؟ طب تعالى كده مع بعض. نشيل بس اي حاجة apache.yml ونقول له vim apache.yml. طب انا اوريدي كنت عامل الكلام ده كله بس هعمل remove لي rm-rf apache.yml. في حاجة محتاجين نعرفها. مثلا لو عايزين نعرف معلومات على موديول معين نقول له ansible -playbook ونحدد له اسم الموديول مثلا firewall d ansible -playbook -l firewall d ونسبيسيفاي معلش هو الانسبل الكومنت ansible -playbook. معلش ثواني بس هشوف السينتكس. انت عايز تعرف معلومات على موديول معين اشوف بس السينتكس ايه بالظبط. مش هو ansible -doc ونقول له مثلا موديول على الفايروول دي مثلا. ماشي نقول له examples. اوكي بنحدد له السيرفيس بتاعتنا وهل هي permanent ولا لا والستيت بتاعتنا enabled. اوكي دي كانوا الاكزامبلز الخاصه بالفايروول دي. ماشي. طب تعالوا كده مع بعض نقول له نكريت مع بعض playbook for configuring apache server. نقول له vim / مثلا apache dot yml 3 dashes نقول له dash host في عندنا هوست واحد بس بعد ما هوست 1 خرج من الخدمة لأنه في مشكلة مش عارف ايه هي المشكلة بالظبط، فيعني مؤقتا أقول له اوكي. true yes true become underscore user نقول له root وهنا نقول له tasks وداش name. وعايزين أول تاسك عندنا إن احنا install http دي باكج. اوكي ماشي. احنا هنستول طبعا using اليوم موديول ونحدد له النيم بتاعنا اللي هو http دي والstate latest. اوكي دي كده اول تاسك. طب تعالوا كده مع بعض نجرب ان احنا نكريت تاسك تانية dash name ونقول له ايه بقى. نقول له enable http دي تمام ونحدد له اسم الموديول هو اسمه السيرفيس ونحدد له البارامترز اللي هي name http دي والstate اللي هي already started و enabled yes. اوكي دي كانت التاني. تعالى كده مع بعض نفيريفاي على السينتاكس قبل بس ما نكمل
قبل ما نكمل بقى التاسك نقول له ansible dash playbook dash syntax dash check و apache دوت yml. اتمنى ان هو ما يضربش. اوكي syntax زي الفل. طب دي كانت تاني تاسك. عايزين مع بعض نديفاين التاسك اللي بعدها. تمام نقول له dash name dash name. وعايزين نعمل ايه بقى؟ عايزين ان احنا enable http via firewall. تمام. طب ونحدد له الموديول بتاعنا اللي هو اسمه firewall دي، وتحتيها نحدد له السيرفيس اللي هي http، ونقول له permanent true. معلش ثواني بس، ممكن نفتح تيرمينال ثانية ونشيك على السينتكس. نقول له ansible dash doc ونقول له firewall دي. نقول له examples. اوكي service و permanent، يعني كده نكوبي الكلام ده copy paste السيرفيس name. اوكي نحدد بس الموديول الاول. نقول له الموديول هنا firewall دي، وتحتيها السيرفيس اللي هي اسمها http و permanent yes وال state enabled. دي كل البارامترز الخاصة بالفايروول دي. ممكن ان انت تستغني على الموديول الخاص بالفايروول دي، ان انت ممكن تستخدم الشيل موديول. الشيل موديولز تكتب كوماند اللي هو الفايروول dash cmd dash permanent dash add dash service ال http، وتقول له and firewall dash cmd dash reload عشان enable it on firewall. او ممكن تستخدم الفايروول دي firewall دي موديول كده. وادي هيعمل enabling للفاير، هنعمل enabling لل http دي through firewall. طيب دي كانت تالت تاسك. تاني تاسك محتاجين نعملها، تعالى كده نقعد نفتكر. عملنا start و enable http firewall. هنكريت بقى simple page. هنقول له هنا create simple web page using the copy module. copy ونحدد البارامترز. نقول له content hi this is my first Ansible web page، ونحدد له destination dest تحت مثلا slash www sorry slash for slash www slash html slash index.html. اوكي دي كده كانت دي كانت رابع تاسك. طب هنعمل specification لسيرفر name for web page. اوكي عشان تسبيسيفاي this you can use a line in file module. تقول له dash name مثلا، تقول له dash name create specify a server
name و using الموديول اللي هو line in file وتحدد له الباث بتاعك /etc/htpd/conf/htpd.conf وتقول له اللاين اللي انت عايز تقاله line، تقول له server name وتكتب له اسم السيرفر نيم. سوري معلش، هنا server name تقول له مثلا السيرفر بتاعنا اللي هو اسمه apache.server.com وعايزين نقاد اللاين ده after نقول له insert. عايزين insert، هو كده كده by default لو كتبنا له الكلام ده كله من غير اي insert او اي parameter تاني هيقاد اللاين ده at the end of the file، بس احنا عايزين نقاد اللاين ده after syntax او after word معينة. هنقول له insert after ايه بقى؟ after hash server name. اوكي طب تعالى كده نقعد قبل ما نجرب نران اي حاجة نتشيك على السينتكس. السينتكس يتمنى ان هو ما يضربش. يا اوه ليه كده بس؟ داش نيم. تعالوا مع بعض كده بقى نشوف، واحنا عمالين نتشيك على السينتكس في اول تو تاسك. طب نشوف مع بعض تالت تاسك firewall دي already module service HTTP state then create simple page dash name copy destination ماشي و line on file و line و insert into او insert after. اوكي بس مفيش مشكلة في السينتكس، واحنا جربنا عملت verify برضو على السينتكس تاني، وكانت في مشكلة بس في space already ال YAML كودز already بتبقى sensitive اوي يعني، فانت لو عملت كده space الدنيا باظت. يعني مع بعض كده نجرب حاجة، لو عملت كده space الدنيا ضاعت. اوكي فلازم البارامترز طبعا مش عارف هو ده يعني ده عبارة عن ايه بالظبط، يعني انا مش فاهم بالظبط ليه كده السنتكس، يعني لو عملت سبيس الدنيا تضرب يعني. ماشي اوكي، فلازم تميك شور ان كل البارامترز بتاعه الموديول اوريدي تكون تحت بعض. تمام ماشي، تعالى مع بعض نعمل التاسك الاخيرة vim apache.yaml. طبعا احنا عملنا specify server name، واخر حاجة هنعمل updating للهوست فايل. تعالوا مع بعض كده نعمل update سوري plus I dash name نقول update host file. نشوف احنا هنا فوق نسينا نكتب النيم بتاعنا specify create server name. ماشي هنا update الهوست فايل. اوكي هنا اسم الموديول برضو هنقول له line in file. اوكي وحتى ممكن عشان تابديت الهوست فايل ممكن ما تستخدمش الموديول ده، تستخدم ايه الكوبي موديول وتكوبي الكلام ده كله، او مش الكوبي موديول بقى، الاحسن تستخدم الشيل موديول. هتريدايركت الهوست ريكورد ده، هتريدايركت تو /etc/host file. طب خلينا مع بعض نستخدم line in file ونقول له الايه، نقول له الباث بتاعنا اللي هو /etc/host ونقول له line 92.168.1.30 والسيرفر بتاعنا هو اسمه apache.servers.com. هنا by default هي insert this records
at the end of the slash etc slash hosts file. اوكي، لو عايز تقاد اللاين ده after او before حاجة بتقول له insert before مثلا، تقول له insert after زي ما عملنا فوق. اوكي طب ماشي، تعالوا كده مع بعض نتشيك هل في اي مشكلة في السينتكس ولا لا. مشكلة في السينتكس. طب مع بعض نتريس dash name line dash name hosts line in file الباس اللاين. طب مفيش، انا مش شايف ان في اي مشكلة خالص في السينتكس يعني. طب تعالوا مع بعض نجرب نكتب التاسك تانية. dash name dash name نقول له edit host file، نقول له هنا اسم الموديول بتاعنا اللي هو line in file، ونحدد البارامترز بتاعتنا اللي هي pass slash etc slash host file hosts. ماشي، نقول له line نكتب ايه في اللاين، نكتب 192.168.1.30 هو الاي بي ادرس بتاع السيرفر، ونحدد له السيرفر نيم apache.server.com. نشوف في syntax error ولا لا. ماشي، في syntax error، مفيش syntax error. عظيم، حاجة جميلة جدا يعني. ماشي، يلا نجرب كده مع بعض بقى. بسم الله الرحمن الرحيم، نرن الايه او نكسكيوت البلايبوك ansible dash playbook، نحدد نقول له apache.yml سوري ansible dash playbook و apache.yml password PATSSWORD. ماشي، طبعا احنا شلنا بس المشكلة او الهوست 1 من الهوست جروب بيعمل مشاكل، مش عارف ايه هي المشاكل بتاعته يعني. عموما يعني مؤقتا نشيله ونحاول نجرب على الهوست 2، ممكن يكون في مشكلة تايم اوت او حاجة. ماشي، وهنا بيعمل installation ل HTTP already، بيعمل enable، عمل enable HTTPD، وبيعمل enable ل HTTPD firewall، وعمل create لسيمبل page، وعمل edit للهوست فايل، وعمل كل حاجة خالص already. عمل changed اوكي 7 changed 3. ماشي، طب تعالوا كده مع بعض نتأكد ان الكلام ده كله already taken effect. سوري. ماشي clear. اول حاجة نشوف مثلا ال HTTP already installed ولا لا. rpm dash qa grep dash I HTTPD already installed مفروض. اوكي كده already installed. طب الفايروول dash cmd dash dash last dash all. اوكي ال HTTP already installed. طب تعالوا كده مع بعض نجرب ان احنا نشوف برضو الهوست فايل /etc/host already عمل add للapache.server.com. وايه تاني، تعالوا كده مع بعض ندخل على HTTPD نشوف already عمل edit ليه ولا لا. vim/etc/httpd/conf/httpd.conf و
نسيرش على server name. اوكي، عمل adding لاباتشي server.com تحت ايه server name. ماشي، تعالى كده مع بعض من ansible server ناكسس الويب سيرفر ده، نشوف هل already هي access ولا لأ. ماشي، وهنا initiates الفايرفوكس just seconds. هنقول له apache.server.com. يا مسهل. ماشي، يلا نجرب تاني، مفيش اي مشكلة. apache.server.com. ماشي، apache.server.com. المفروض دي access يعني. ماشي، problem. لا، طب نجرب تاني. apache.server.com. المشكلة في ايه بالظبط؟ vim/var/www/html/index.html. okay, this is my first ansible server cat/etc. هو تلاقيه عشان مش موجود معاه في الهوست فايل. ماشي، طيب مفيش مشكلة خلاص، هنأكسس الكلام ده كله. هو واضح ان عشان ال apache.server.com مش موجود في الانسيبل هوست فايل. لو عملنا له adding في الهوست فايل هنقدر ان هو يشوفه خالص. تعالوا كده مع بعض نجرب نعمل already add للapache.server.com على هوست فايل. اقول له مثلا echo 192.168.1.30 apache.service.com وندايركت /tc/hosts permission denied. طب su/root. ماشي، ماشي، نقول له vim/etc/host. طيب .30 ده مثلا نخليه نقول له اللي هو اسمه apache.servers.com. يلا نجرب كده مع بعض، ندخل عليه. ده يدخل عادي، مفيش اي مشكلة خالص. apache.server.com. يلا ادخل بقى. ماشي، اوكي، دخل على already الاباتشي. قال لنا this is my first Ansible web page. تمام، اوكي كده خلاص. احنا already خلصنا الجزئية الخاصة بالفول installation for Apache web server. already عملنا define لأكتر من تاسك واستخدمنا أكتر من تاسك. طبعا محتاج بس انوه على حاجة بالنسبة للموديول اللي هو الخاص بالفاير وول. نقول vim/etc. ماشي، نجرب بس حاجة معينة. ممكن في حاجات ان احنا replace it with another modules لو انت مش عارف تكونفيجر الدنيا يعني، لو انت مش عارف الموديول بالظبط. كده مع بعض نجرب vim apache.yml. الموديول هو اسمه firewall دي. ممكن انت already تستخدم الشيل موديول وتديفاين التو كوماند دول، الفايرول -cmd -permanent add -service، ونحدد له السيرفيس بتاعتنا HTTP and
تمام، وننفذ الكلام ده كله. نقول له firewall dash cmd dash dash reload عشان يريلود into firewall service. اوكي، دي كانت بس جزئية محتاج اكلم فيها. كده اوريدي خلصنا السيشن الخاصة بالمالتي تاسك فور بلاي بوكس. اتمنى يكون الشرح عجبكم. في اي استفسار تابعوني على البيج، وباذن الله ان شاء الله نفتح سيشنز تانية خاصة بالانسبل. اشوفكم على خير وتصبحوا على خير. السلام عليكم.